نقدروا نقولوا ان هذه هي اول بنت كدير القهوة المتنقله في الجنوب، وبالضبط في مدينة العيون. OK، تفضل. بسم الله، بلاتي، ما عرفت كيفاش غادي ندير، كيف غادي نحط OK. الضوء. كتصور. بسم الله. كيكون شوية ديال الصعوبات، بحال risque في الليل، بحال شحال من حاجه. السلام عليكم. عليكم كي دايرة السلام حسنة؟ ورحمة الله. لاباس أهلا. عليك؟ ça va؟ كلشي لاباس بخير؟ عليك؟ كي دايرة مع الحمد الصحة؟ لله، بارك كلشي الله مزيان؟ فيك. ما- ça va، ميرسي، الله الله يحفظك. يحفظك، بارك الله فيك. الحمد مرحبا. لله. مرحبا بنا عندك اليوم. بارك الله فيك، مرحبا بكم. لا حسنه، لاباس عليك؟ كلشي الحمد بخير؟ لله، الله يجازيك، الله يكبر بك. عرفينا باشنو كديري هنايا، بانت لي القهوة على ما اعتقد. انا كندير café emporter، oui. الله مبارك. d'accord. عرفينا بك بعدا، قبل ما تعرفينا شنو كديري، عرفينا بك هي الاولى. انا حسناء، 28 سنه، كنخدم في هذا ال domaine ديال les cafés تقريبا ما ازيد على 8 سنوات. كنت خدامه في les hôtels هنا في العيون، وجاتني فكرة انني ندير café emporter، بحكم انني خدمت في واحد النادي نسوي خاص بالنساء، وليت بحال كان عندي مشكل ديال des clientes اللي هما رجال، يعني كيطلبوا بالكافي وكيبغيوني انني نخدم معاهم، بحكم انني خدمت في نادي نسوي. وفكرت في هذه الفكرة ديال انني ندير café emporter باش انني نستافد من ال clients ديالي، الناس عيالات ورجال. الله يعطيك الصحه، وشحال وانت دايرة هذه الفكرة هذه؟ تقريبا الفكرة كانت عندي هذه عام، ولكن عاد بديت دابا شي 15 jours. شحال؟ الفكرة كانت عندي تقريبا هذه عام، ولكن عاد بديت دابا شي 15 يوم. تبارك الله، 15 يوم، وتبارك الله بنتي ليا. بارك الله مبارك. فشنو كتقدمي بالضبط؟ القهوه؟ نعم. القهوه. كنقدم دابا حاليا باديه ب les cafés، ب les boissons chaudes، mais انا عندي les boissons chaudes و les boissons froides. واخا نشوفوا كاين les ال menu. mojitos، OK. ها شنو كاين؟ كاين les boissons chaudes اللي كان كيف ما كنقول لك راه خدامه بهم حاليا، كاين des mojitos، كاين des ice coffee، كاين des frappuccinos، ومازال بشحال من حاجة كاينه ان شاء الله، مازال شحال من حاجة كاينه. الله يعطيك غير الصحه. مازال قلتي ما لي بحال دخلتي لهذا ال domaine، كانت عندك الخبرة في شي نادي نسوي، ياك؟ انا عندي خبره في les hôtels بزاف وفي les cafés شعبيين عاديين، كنت بديت بهم في الاول وطورت من راسي، يعني مشيت les hôtels، قريت، درت des formations، ودابا انا حاليا خدامه في نادي نسوي. غيكونوا الناس كيعرفوني تبارك الله، تبارك خصوصا الله. العيالات. انا كندير باريستا في نادي نسوي، وطلبوني الناس ب des clients اللي فيهم رجال وهذا، انهم باغيين حتى هما les cafés وباغيين هذا، وفكرت في هذه الفكرة باش انني ندير café emporter في الطوموبيل في الشارع، باش انا نستافد وحتى هما يستافدوا مني. الله يعطيك الصحه، ولكن بارك الخدمة في الله النادي فيك. النسوي ماشي بحال هكا كتواجهي الناس وداك الشيء. هي ماشي كاين بحال، ماشي بحال صراحة، ماشي بحال. شنو اللي ماشي بحال فيهم؟ ماشي بحال الخدمة في الشارع، ماشي بحال الخدمة في بلاصة في l'engagement لداخل وهذا، كاين الفرق شوية. بحال باش تواجه مع الناس باش تواجه مع في الناس هي اللي الشارع صعيبه. شوية صعيبة، ماشي سهلة. شنو اللي صعيب فيها؟ شنو المهم صراحة الحمد لله انا كيعرفوني الناس بحكم قديمة شوية في المدينة، الناس كتعرفني مزيان، ولكن كيكون شوية ديال الصعوبات، بحال risque في الليل، بحال شحال من حاجة. الله يعطيك الصحه، وبانت لي هنايا كاين حتى شي حليوات. هذا فقاس. شوفوا. OK. ماشي، يا بسم الله. OK، تفضل. بسم الله، بلاتي، ما عرفت كيفاش غادي ندير، كيف غادي نحط OK. الضوء. كتصور. بسم الله، ها هو الفقاس، يا سلام. جيت عندها خصيصا باش ندوق القهوة اللي كتصايب، وهادشي طبعا في اجواء مدينة العيون الهادئة والصيفيه. واش عرفتوا هاد الشارع فين كاين ولا غتصبروا حتى الاخر باش نقول لكم فين جا؟ اليوم انا كاين عند حسناء، شابه مكافحة. شوفوا تبارك الله التاويل اللي دايرة في هاد القهوة المتنقله، وعندها مشروبات ساخنة متنوعة وزائد شي فقيقسات من داكشي الرفيع. الحاجة اللي لاحظتها ثاني هي انها مخدمه الطاقة الشمسية، واللي قهاوي كبار وما دايرينهاش، وانتم عارفين كيفاش هاد الطاقة الشمسية كتحافظ على البيئة وكتقلل من البصمة الكربونيه. وقلتي لي بالنسبة للقهاوي اللي كاينين؟ كاين les المشروبات boissons chaudes en الساخنة فقط. général. كاين les tisanes، كاين les cafés crème، lait au chocolat، café noir باجمعها، وكاين les tisanes كيف ما قلت لك بالحليب وبالماء. وان شاء الله كنفكر انني ندخل les boissons froides، كندخل des بطبيعة كوكتيل. الحال عندك خبره فيهم، لان تبارك الله déjà خدامه. déjà d'expérience عندي. شنو هما اللي فيهم كانوا فكرة. عندك في المشروبات البارده، خصوصا انا حنا في الصيف؟ كاين عندي des mojitos، كاين les ice coffee، les frappuccinos، des cocktails، les détox، المشروبات الصحيه. الله يعطيك الصحه، ودابا حاليا قلتي بحكم يلاه البداية بحكم عاد 15 يوم، بديت، راه مزيان فاش وفرتي لنا المشروبات الساخنه. ان الله يعطيك شاء الله يا الصحة. ربي، بارك الله فيك. فشنو غادي ناخذوا في المشروبات الساخنة بعدا؟ خاطر سي يوسف. بسم الله، نشوفوا. شنو بغيتي نصايب لك؟ OK، غنشوفوا المنيو. Bon، café crème، ناخذ شي café café crème. crème مزيانه. D'accord، مرحبا. يلا، على بركة الله. مرحبا. هادشي كيبغي النقا. هادو من المشاكل اللي لقيت حتى في شنو هما المشاكل؟ هادو من المشاكل اللي لقيت هنايا. بالنسبة لهنايا كتلقى مشكل ديال انك ما كيكونش حداك الماء، ماشي بحال في restaurant ولا في la cuisine en général كتلقى الماء حداك وهذا. كنلقى مشكل، يعني ضروري كنعمر معايا الماء وضروري من les boîtes باش انا كتغسل داكشي، حيت ضروري من انه يكون داكشي نقي. داك هو المشكل اللي لقيت شوية فيه، ديال هز الماء وجيب وتغسل، ضروري داكشي باش مولفه la cuisine، مولفه داكشي كيكون pratique، كلشي حداك. هذا هو المشكل. بصحة وراحه. دابا اجي ندوقوا القهوة ديال حسنه، بسم الله. اللهم بارك، القهوة على حقها وطريقها. اما القصات، احسن حاجة انهم مقرملين وكتغطيهم وفيهم ديك التقرميله، الله يعطيها الصحة وخلاص. ان شاء الله دابا نعرفها عليك. هذه خلاص. حسناء، شنو تبغي تقولي للبنات اللي يلا غادي يبداو؟ نبغي نشجعهم، نقول لهم انكم بادروا، اللي عندها شي حاجة كتبغيها ديرها، بحكم انا ال domaine ديالي كنبغيه، ماشي يعني باغا غير الفلوس ولا غير كنخدم، انا يعني خدامه ال domaine en même temps هواية ديالي. يعني اللي كتبغي شي مجال تمشي فيه، وبالتوفيق ان شاء الله للجميع، والله يسهل على كل واحد ان شاء الله. كاين اللي كتخاف؟ الخوف لا يحتاج، يعني الا كان الخوف كاع ما تفكر فيه ابدا، الخوف ما كيزيد حتى شي حاجة للقدام. غير كيعكل. غير كيعكل. بارك الله فيك. اول يعني يجتهدوا ويبادروا، والا كانوا كيبغيو شي حاجة يديروها، وكنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله كاملين. قولي la page ديال اجي ندوقو. كنقول لك شكرا، شكرا بزاف، شرفتيني صراحه، الله يكبر بك، واخا فاجئتيني وجيتيني مع واحد الوقت شوية ماشي حتى لتما، mais merci بزاف والله يكبر بك، بارك الله فيك. تنشوفك تبارك الله كتمشي عند الناس اللي بحال هكا بحالي عاد باديين وهذا كتشجعهم، شكرا لك بزاف والله يجازيك والله يكبر بك ان شاء الله. بارك الله فيك. بالعكس. Merci bien يوسف، الله يحفظك، بارك الله فيك. وتحية للذواقه، هذه المرة غادي نخلي حسناء اللي تقولها. تحية للذواقه فين ما كانوا. بارك الله فيك.